تحية عراقية خالصة. في هذا الفيديو أو يوتيوب قصارى القول اليساري العراقي راح نقدم مجموعة من الحلقات لا تتجاوز 7 حلقات، وفي كل حلقة نتناول محور من المحاور التي تغطي فترة الصراع منذ سقوط النظام البعثي الفاشي في 9 نيسان 2003 واحتلال العراق على السيادة الأمريكان وتنصيب العملاء الذين دمروا البلاد، استكملوا الكوارث التي ارتكبها النظام السابق أو سببها النظام السابق. هذه الفترة، فترة ما يقارب 20 عام، ستكون هي محور هذه الحلقات. المنطلق سيكون منطلق سياسي تاريخي معرفي، يفسر ما جرى على أرض الواقع، ويطرح سبل تغيير هذا الواقع بعد التحرر من الخطاب التضليلي أو التصدي بالحقيقة للخطاب التضليلي لفضائيات منظومة 9 نيسان 2003 العميلة التدميرية الإجرامية اللصوصية، فضائيات آفاق وأخواتها التي تتاجر بشعار الإصلاح للتغطية عملية التدمير الممنهج للعراق والإبادة الممنهجة للشعب العراقي. كما سنتصدى للخطاب التضليلي لفضائيات فلول البعث الفاشي المتاجرة بدماء شهداء العراق وخصوصا شهداء انتفاضة تشرين، ونعرج من خلال هذا التصدي إلى واقع الخطاب الوطني العراقي المعارض بمساحته الواسعة من اليسار إلى القوى والشخصيات الوطنية الديمقراطية، ونبني على هذه الصورة أو هذا التفسير وهذا الشرح وهذا التصدي معالجة ملموسة للصراع الطبقي والوطني الجاري على أرض بلادنا. ولهذا ستكون هذه الحلقة أو الحلقة الأولى هي للتعريف بهذه المحاور التي ستتناولها الحلقات 7 القادمة. ولا بد من الإشارة هنا إلى أن الحلقات ستكون كل حلقة متخصصة بمحور من المحاور، وتكون الحلقات قصيرة مركزة واضحة، وبنفس الوقت ترفق بروابط لوثائق بيانات مواقف اللي ممكن يرجع لها المناضل الشاب الذي يهدف إلى التعرف على المضمون التفصيلي لمحور الحلقة المعنية، لأنه لا يمكن تغطية هذه المحاور بحلقات مسجلة، وإنما العودة إلى ما مكتوب من مواقف وبيانات ووثائق، هذا هو يعطي القاعدة المعرفية سواء كانت سياسية أو تاريخية أو معرفية. وبهذه المناسبة نحاول أن نركز أو نذكر بأن على قضيتين. القضية الأولى أن المبادئ الثورية ثابتة عبر التاريخ، لا تتغير لا تتجزأ، إنما الذي يتغير هو الذي يخون هذه المبادئ وينتقل إلى الخندق الآخر، خندق العدو، تحت شعارات
واهية ليبرر خيانته، فالمبادئ كالحرية والعدالة والتقدم وحقوق الإنسان وبناء الدولة الوطنية الديمقراطية، هذه مبادئ إنسانية ثابتة لا تتغير، وإنما تتمظهر أو يتمظهر جوهرها حسب الظروف الزمانية والمكانية لهذا البلد أو ذاك، ولظروف هذا الشعب أو ذاك. الأمر الثاني أو القضية الثانية اللي نود نشير لها هي أنه لا يمكن رسم سياسة حقيقية واقعية قادرة على الحياة على النجاح وتحقيق منجزات للطبقات الكادحة خاصة والشعب العراقي عامة دون المعرفة التاريخية بتاريخ الصراع في البلاد منذ تأسيس الدولة العراقية. فلا يمكن تفسير الراهن بدون الربط بالماضي، خصوصا في الحالة العراقية إذ أغلبية القوى الحاكمة ما بعد 2003 امتداداتها تمتد إلى الآباء والأجداد والأحزاب والقوى العميلة، سواء كان في العهد الملكي العميل للنظام الاستعماري أو القوى التي تآمرت واسقطت حكومة ثورة 14 تموز في 8 شباط 1963، أو تلك القوى التي حكمت في 68 إلى 2003 أي حزب البعث وملحقاته. فلا يمكن الفصل بين ما يجري اليوم وبين ما جرى في الأمس، لا يمكن القفز على التاريخ. القفز على التاريخ يعني تكرار الأخطاء، يعني توفير فرصة للعدو في أن يستغل ضعف وعي الشباب، وهذا ما جرى في انتفاضة تشرين بشكل خاص. إذن لكي لا نطيل عليكم سنقرأ لكم موضوعات الحلقات القادمة. الحلقة الأولى اللي تناولنا الآن بعض الخطوط العامة منها، وستبقى هذه الحلقة بحدود الخطوط العامة اللي تناولناها، وبنفس الوقت راح نشير إلى أن هدفنا الأساسي من هذه الحلقات كما أوضحنا هو توضيح القاعدة السياسية والتاريخية والمعرفية للتيار اليساري والوطني الديمقراطي العراقي المؤهل لنقل وتصعيد وتطوير الكفاح الطبقي والوطني التحرري من محطات التظاهرات والاحتجاجات وحتى الانتفاضات إلى محطة الثورة الشعبية لإسقاط المنظومة العميلة وتأسيس الدولة العراقية الديمقراطية وإقامة النظام الوطني الذي يضمن العدالة الاجتماعية للشعب العراقي. ويشكل التيار اليساري الوطني العراقي الذي نحن نتحدث باسمه كوني منسق لهذا التيار، يتكون من ورش أو يتشكل من ورش ميدانية عمالية وفلاحية طلابية ثقافية مهنية، وعمودها الفقري هو المناضلون المخضرمون والقادة النقابيين العماليين وساحات الاحتجاج والانتفاضة، والذي عملوا تحت مسميات مختلفة سواء تسمية منتفضون حتى النصر أو جبهة الإرادة الشعبية للإنقاذ والتغيير وغيرها من التسميات، لكن الآن هو الجامع هو تسمية التيار اليساري والوطني الديمقراطي العراقي. فنحن نعتبر أن القرن من الوثبات والهبات والانتفاضات وحتى الثورات مثل ثورة 20 وثورة 14 تموز كلها تتجمع اليوم في معركة العراق الكبرى الوجودية، معركة وجود أو عدم وجود العراق، معركة وجود الشعب العراقي أو إبادته وتفتيته، ولهذا نطلق عليها تسمية معركة القرن، والتي سنتناول تفاصيلها بالحلقات القادمة.
لدينا إيمان مطلق بأن الأسلوب السياسي المقبول الوحيد للوصول أو الموصل لتطوير دور التيار اليساري والوطن الديمقراطي العراقي هو الحوار المعرفي، الحوار السياسي، الحوار التاريخي. لأنه بدون الحوار والتحلي بروح النقد والنقد الذاتي الموضوعي وليس الثرثرة والمزايدات الفارغة والنرجسية الفردية، فهناك ستكون الفوضى التي عشناها خلال السنوات الثلاث الأخيرة بعد تفجر انتفاضة تشرين 2019 البطولية المعمدة بدماء عشرات آلاف الشهداء وتضحيات الجرحى ومعاناة المعتقلين والمغيبين وصمود الأبطال. كنا نفتقد في هذه المرحلة إلى الحوار المعرفي، إلى ممارسة النقد وليس المزايدات، خصوصا النقد الذاتي، لأن المناضل أو الثائر بدون أن يمارس النقد الذاتي يتحول إلى مغرور، وهذا ما نشهده بالفضائيات. يظهر لك العشرات من هؤلاء الذين يدعون النضال ولا يعرف ألف باء النضال، يتخبط في طروحاته للأسف. إذن هذه هي الفكرة الجوهرية. أما المحاور الحلقات فتحدثنا عن محور الحلقة الأولى اللي تحدثنا به الآن بشكل عام، واللي راح يتكرر أثناء الحلقات الأخرى، اعتبر هذه نظرة عامة أو مقدمة خلينا نسميها. محور الحلقة الثانية هو سقوط، راح أقرأها، أحاول قراءتها لأنه أسهل بالنسبة لي ولكم. هو المحور الحلقة الثانية: سقوط النظام البعث الفاشي في 9 نيسان 2003 على يد أسياده الأمريكان، وتنصيب المعارضة العميلة سلطة تدميرية إجرامية لصوصية معادية للشعب والوطن. أما محور الحلقة الثالثة هو الخيارات الثلاث المطروحة أمام الشعب العراقي بعد 9 نيسان 2003. ما هذه الخيارات؟ وكيف شقت طريقها؟ وما هو الخيار الآن الأكثر محظوظية في التقدم وتحقيق النصر؟ هذا ما تشرحه وتتناوله الحلقة الثالثة. أما الحلقة الرابعة فهي تغطي فترة 2003-2011، وهذه ستشرح لماذا طالت هذه الفترة، لماذا، ما هو السبب. طبعا واحد من الأسباب الجوهرية كان عندنا أجيال سابقة مناضلة، لكن أجيال موات بسبب الحروب والحصار والقمع. فلما دخلنا في عام 2003 مع سقوط النظام واحتلال البلاد، كانت هذه الأجيال مشلولة، تعيش حالة موات، بل ضعيفة خانعة، تعودت الخوف. وهذه المرحلة أيضا كانت بها مؤشرات، يعني 2003 ل 2011 كانت بها مؤشرات عن حتمية ولادة جيل جديد، شاب جديد، دماء جديدة قادرة على ومؤهلة على رفع راية النضال ومواصلة الكفاح الطبقي والوطني التحرري. أما الحلقة الخامسة فستغطي الفترة من 2011 إلى 2019، وهنا هذه الفترة شهدت ولادة هذا الجيل الجديد، الجيل الشبابي. وأولى ما توقعناه وعملنا من أجله وبشرنا به، أولى بواشر أو بشائر هذا الجيل وإنجازاته هو تفجر انتفاضة تشرين 2019، واللي راح نتحدث عن كون يعني ما ندخل بعمقا بتفاصيل الانتفاضة، وإنما نأخذ الجوانب الموضوعية العامة التي ولدت في
إطارها الانتفاضة تشرين الشبابية الشعبية الوطنية السلمية. أما المحور السادس فسيتناول شهداء نريد وطن، ولماذا توقفت انتفاضة تشرين أو توقفت تشرين كما يطلق عليها، لأن هناك من يرغب في تسميتها ثورة والآخر يسميها انتفاضة، وهي تسميات يجب أن تحتكم إلى العلم، إلى التعريف العلمي وإلى النتائج على الأرض ما أنتجت انتفاضة تشرين. فانتفاضة تشرين هي انتفاضة وهز وليس بثورة، هزت أركان المنظومة العميلة لكنها لم تتطور، لم تتصاعد إلى محطة الثورة، بل توقفت في محطة الانتفاضة. وأي انتفاضة تراوح في مكانها إن لم تمت فتبدأ تقدم خسائر كبيرة، وهذا ما حصل. محور الحلقة السابعة اللي يتناول خلاصة المحاور والبرنامج البديل الملموس، سواء على صعيد الكفاح الجماهيري، أساليب الكفاح، الأهداف، وآلية تحقيق هذه الأهداف. وضمنا طبعا يجري تناول ما جرى من تحول بتشكيل حكومة محمد الشياع السوداني، وموقف التيار اليساري والوطني الديمقراطي العراقي من هذا التحول، وما يعد له من انتخابات تسمى بين قوسين مبكرة، قد تكون نسخة عن الانتخابات السابقة المبكرة وهي غير مبكرة. هذا إذن الخلاصة ستكون هي بالحلقة الأخيرة. أكرر شكري لاستماعكم أو مشاهدتكم، وتمنياتي بأن تكون هذه الحلقات موجزة مفيدة مثمرة. وبطبيعة الحال بعد الاطلاع على الوثائق المرفقة مع كل حلقة نرحب ترحيب كبير بالمداخلات، الملاحظات، التعليقات، المقترحات، الانتقادات، وأيضا نرحب بالتأكيد بالرسائل أو المراسلات اللي تخص محاور هذه الحلقات. تمنياتي لكم جميعا بالصحة والسلامة والتقدم، منتفضون حتى النصر، ولا خيار أمامنا فإما النصر أو النصر. مع التقدير.